هل تعلم عن ظاهرة العواصف الرعدية القذرة؟ هي ظاهرة نادرة تحدث أثناء ثوران البراكين، حيث يتولد البرق داخل سحابة الرماد البركاني نفسها. عندما ينفجر بركان، يطلق كميات هائلة من الرماد والغاز والجزيئات الصخرية في الهواء، وتتسبب هذه الجزيئات في حدوث احتكاك واصطدامات كهربائية فيما بينها، مما يولد شحنات كافية لتكوين البرق. هذه العواصف ليست مجرد ومضات ضوئية، بل تكون مصحوبة بأصوات الرعد أيضاً، مما يخلق مشهداً درامياً ومخيفاً فوق البركان.